كيف نخفف من سعال الطفل أثناء النوم؟ سعال الأطفال في الليل غير مريح للأم والطفل، لذلك إليكم الطريقة التالية للتخفيف من السعال. نضع ماء صحي في سرنج، وأثناء نوم الطفل نضخ بلطف كمية قليلة من الماء داخل فم الطفل. سيقوم الماء بترطيب حلق الطفل وسيمنع سعاله، وهذه العملية لن توقظه من النوم. نوماً هنيئاً لأطفالكم.